هديك حل الموضوع الشخير. اتفرج بس على الطفل رقم 9. اتفرج يا عيني، بص ده عامل ازاي يا عيني، ده ميت من الرعب. ده كمان مستغرب جدا، سامع صوت حيوانات جنبه. برق يا حبيبي، معلش معلش يا حبيبي. اتفرج، استغراب، هم مستغربين من الصوت. بص ده بقرة نايمة جنبه، بقرة. اتفرج، بص ده هيتصور يعني، هيتدلع ده. يا حول الله يا رب، يا حول. ما تخافش ما تخافش ما تخافش. معلش معلش معلش. بص ده مريح دماغه وعارف الحل من بدري، هو ده الحل.